La boîte à merveille. Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, notre vidéo sera sur un résumé général sur la boîte à merveille avec sa traduction en arabe et ses explications. D'accord? On commence. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ في هذا الفيديو الجديد. اليوم في هذا الفيديو غادي نحاولوا ناخذوا واحد الملخص شامل على المؤلف لا بوîte à merveille وما يسمى بصندوق من العجائب، والترجمة ديالو باللغة العربية مع الشرح والتفسير، فكرة عامة حول المؤلف. Tout d'abord, on va lire le résumé en français, phrase par phrase, et on va l'expliquer en arabe et en dérigeant. Dans ce roman autobiographique في هذه الرواية ذات السيرة الذاتية للكاتب أحمد الصفراوي ancrée dans le Maroc traditionnel des années 50 المندرج في الثقافة أو الحضارة المغربية لسنوات الخمسينات dans la ville de Fès plus précisément. خاصة هذه الأحداث كتدور في مدينة فاس بالضبط. الصفراوي raconte l'enfance de سيدي محمد. الكاتب اللي هو أحمد الصفراوي يحكي عن طفولة سيدي محمد. تساؤل شكون هو سيدي محمد؟ Un petit garçon âgé de 6 ans. هو طفل صغير في عمر 6 سنوات. Dans ses souvenirs من خلال ذكرياته le narrateur évoque la maison où il habitait entre parenthèses دار شوافة. الكاتب يحكي ويصف المنزل الذي كان يقطن به والذي كان معروفا بمنزل شوافة أو دار شوافة أو العرافة. شوافة هي العرافة. Les relations entre les colocataires يعني العلاقات ما بين الناس اللي كارين في نفس المنزل الذي يسكن فيه الكاتب في صغره. l'école coranique أو ما يسمى بالمسجد يعني المدرسة القرآنية. les disputes entre voisins يعني الشجارات التي كانت تقع بين الجارات. mais également la solidarité des habitants dans le malheur. وأيضا على التضامن والتآزر بين السكان في الشدة والمآسي. les fêtes في الحفلات. les croyances religieuses المعتقدات الدينية ولا الحفلات الدينية والأعياد الدينية. les rapports sociaux العلاقات الاجتماعية. le milieu familial الوسط العائلي etc. وما إلى ذلك. حتى الآن حنا شرحنا النصف الأول من ملخص ديال المؤلف لا بوîte à merveille. D'accord? L'œuvre est composée d'une suite d'épisodes qu'on peut diviser en récits par le principal personnage. المؤلف يتقسم إلى مجموعة من المجزوءات الزمنية ولا الفترات الزمنية التي يمكن أن نقسمها إلى مجزوءات أو لمقاطع التي عاشتها الشخصية الرئيسية. et les récits racontés par d'autres intervenants. وكذلك الأحداث التي عاشتها شخصيات أخرى مع الشخصية الرئيسية. par exemple رحمة عبد الله le conteur etc. de personnages مثل رحمة عبد الله الحاكي والعديد من الشخصيات. l'ensemble de ces séquences forme un projet du héros. مجموعة من الأحداث التي تقع تكون موضوع البطل اللي هو سيدي محمد واللي هو الكاتب سي أحمد الصفراوي qui consiste à découvrir la vérité dans tous les sens du terme والتي تهدف إلى كشف الحقيقة بجميع معانيها. Cette quête le confronte naturellement aux adultes qui l'admirent, critiquent ou dénoncent selon les situations qui le mettent face à face avec eux. بطبيعة الحال
هذه الأحداث التي يحبها البالغين تارة ينتقدونها تارة أخرى حسب الوضعيات أو المواقف التي يواجهونها ويتواجهون معها. Lorsque l'enfant se sent rejeté، حينما يحس الطفل أنه مرفوض، il trouve consolation et réconfort dans sa boîte à merveilles. عندما يحس الطفل أنه مرفوض أو حاس بالإهمال من طرف الأسرة ديالو ولا من الوسط ديالو، يجد واحد الراحة، واحد الهروب إلى صندوق العجائب كما سميناه، plein d'objets hétéroclites auxquels il accorde une valeur magique. هذا الصندوق المليء بالعجائب هو مليء بالأشياء التي يحس الطفل الصغير سيدي محمد البالغ من العمر 6 سنوات يحس بأنها ذات قوى خارقة، حيث يهرب من واقعنا المليء بالأحداث السيئة والمعاناة بجانب السعادة أيضا إلى عالم خاص به مليء بالأفراح والمسرات، عالم خاص لوحده. لقد تطرقنا هنا إلى ترجمة ملخص المؤلف، ملخص شامل وملخص عام بسيط حول الأحداث التي يدور عليها أو التي تدور عليها الرواية، حيث ترجمنا كل جملة من هذا الملخص بالفرنسية إلى معناه باللغة العربية. والآن سنتطرق وسأقوم بقراءة الملخص باللغة العربية كاملة من أجل فهم شامل وتتمة الفكرة. أحمد الصفريوي أو سيدي محمد يستعرض طفولته في مدينة فاس القديمة، يسرد أيامه في المسجد أو المسيد، ذكرى الحمام المغربي، التحضير لعاشوراء، وتعلقه بصندوقه العجيب. قصة الرواية هي شهادة حقيقية على تجارب من حول سيدي محمد، طفل خجول وحالم عمره 6 سنوات، وعائلته والجيران وعاداتهم ومشاكلهم. تعطلت الحياة السليمة لهذا الطفل بسبب الغياب المفاجئ لوالده الذي غادر المدينة للعمل بعد خسارة أمواله. في هذه الرواية يصف أحمد الصفريوي معاناته ووحدته بعد هذا الحدث والأيام الكئيبة التي قضاها مع والدته في زيارة الأضرحة حتى عودة والده. وفي الأخير أكد الكاتب على أن صندوق العجائب قدم الراحة للطفل ويمثل وسيلة له لنسيان مشاكله من خلال كل هذه الأحداث التي مرت عليه. شكرا على حسن المتابعة، وكنتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس ليصلكم دائما الجديد ديالنا، وشكرا على المتابعة. إلى اللقاء.